مشكلتنا في تونس مش انه عنا دولة، انه عنا دولة تحب تعمل كل شيء، انه عنا دولة ما تنجمش تعمل حتى شيء من غير اذنها.